زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ اي وحده. زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحده، شبيك؟ هالطولة هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نتزوج. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ ايه. احنا ما بدك تتزوج. مو صحيح. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ ايه. لا بابا، انت صغير بعدك. هي صغيرة. اي. تنام. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ انا رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اذا مو خاف ما تحبك هي. ما تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ ايه، لا، ما خابرتها، هي جت على من النوم من كان بيتنا قديم، قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ ايه. بس بابا، بعدك صغير انت. صغيرة، شبيك؟ هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه، صغيرة صغيرة. بابا، ما يصير انت تقول اتزوج، انت بعدك صغير. لك صغيرة صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. شو تريد شو تريد؟ تتزوج؟ لا حبيبي، خلي ولا الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي، شو تريد؟ بابا، شلون شو اسوي انا؟ شو اسوي؟ انا شو اسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ انت يعيط. هذا واحد بالشارع، ما علينا بيه. ايه. اذا انا ما اقبل تتزوج شلون؟ تقبل؟ لا، ما اقبل. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ ما عندي وحده اجيب لك اياها، ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحب؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ من وين دل بيتهم؟ بعيد، يقول لي. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. احبها. وتبي تتزوج. يعني روح على بيت على اهلها، قول لهم؟ اي. على ابوها وامها؟ اي. نعطيهم فلوس؟ اي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا، ما ضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. يعني ما يخالف، انا اقبل.